السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل غاية. اليوم جبت لكم هاد la tarte تاع l'anniversaire تاع ماما، ربي يحفظها ويطول في عمرها ان شاء الله يا ربي. هنايا نبداو بسم الله. عندنا ثلاثة بيضات ودرت لهم قرصة ملح، وعندنا نص كاس تاع السكر ونص كاس تاع الزيت، نص كاس شوية اقل من نص كاس، وكاس تاع الفرينة، زوج خمارات la vanille والكاكاو، انا درتها بشوكولا، وعندي معلقه خل و ça y est. هادو هما المقادير تاعنا كامل. هنايا نبداو. درت البيض ونزيد عليه السكر ونطلعهم بال batteur، نزيدو la vanille باش نحينا هذاك ال goût تاع هذيك الصفوريه تاع البيض، ونبداو نطلعو بال batteur حتى يطلع، حتى يتضاعف الحجم تاعه ويولي هذا الخليط ابيض. دوك تشوفوه هنايا كيفاش يولي حتى يطلع كامل. سما ضربته طلعته واحد قريب بحال 10 دقائق ولا. شوفوا كيفاش طلع، شوفوا كيفاش ولا الخليط تاعنا ابيض. ودروك نبدا نزيد في الزيت غير بشوية بالتدريج ونخلط، بالتدريج ونخلط حتى نكمل كامل الكاس اللي راه عندي. والكيسان نعبروا بهم كامل كيف كيف، سما دائما تشوفوني انا نعبر بهاد ثلاثة كيسان باش يجيني العبار كامل كيف كيف، ماشي ندير كاس كاس طبع وكاس طبع ما يرفدوش كيف كيف، العبارات تاعهم ما تكونش كامل كيف كيف. وهنايا زدت زوج معالق تاع الكاكاو. هذا ماشي كاكاو، هذا يبان لي غير مول الحانوت باعهولي كاكاو، بصح هذا يبان لي الاخر اسمه خروب، normalement يكون خروب. هنايا زدت شوية تاع الفرينة وزدت الاخر الخماره درت 1.5. دوك عاداني نشوف بلي درت 1.5. اليوم بدي نخلط غير بشوية بشوية باش الخليط هذيك الاخر اللي طلع ما يهبطليش. سما نبديو غير بشوية بال spatule، من الفوق للتحت، من الفوق للتحت، حتى يتخلط لنا غاية هاد الخليط تاعنا. نبداو غير بشوية ونخلطو. هنايا غير من راني مسرعة الفيديو، sinon كنت اي حبه حبه ونزيد الفرينة ونشوف. la génoise هذه انا كل خطره كيفاش ندير la génoise، وهاد العبارات انا من نجيبهم غير من راسي، دائما نجيبهم غير من راسي يخرجوا لي كامل نيشان. كل خطره ماما تقول لي هاد la recette خرجت لك شابه، عاقلة عليها، كل خطره بقاي ديريها. وانا عاد الخطرة الجاية نديرهم غير من راسي كامل، ما نديرش كيما الاخرى، كيما الوصفات الاخرين. كاس جاني نيشان. ايوا دروك كي نخلطه غاية عاود نزيد معلقه صغيرة تاع الخل. انا toujours نزيد الخل للخليط تاعي باش يجيني هشيش بزاف، باش يجي شباب ما يجيش هذاك اللي ناشف. انا ما نبغيش كامل la génoise هذيك اللي تجي ناشفة شغل كي l'éponge. وهنايا راح للمقطع تاع اللي باش درت ال papier cuisson ودرت الزبدة من على ال tour تاع ال moule تاعي، راح لي حسبت روحي نصور، ساعة ما كنتش نصور. هي دروك درت papier cuisson من تحت ودرت الزبدة على الجوانب هكا على ال tour صاير داير، ايا ونكب عليه هذاك الخليط تاعنا و ça y est ونديره يطيب. هنايا عندي كاس تاع شونتيي وقل من نص كاس تاع الحليب، وهنايا عندي هذه chocolat poudre، درت زوج، درت معلقه كبيرة تاع ال chocolat poudre تاع الحليب هذيك تاع اللي نديروها في الحليب. وهنايا طلعتهم بال batteur، بصح ما عجبتنيش كامل هاد الشونتي، ما باحاليش كامل غاية هاد الخطرة من الحانوت. المهم هنايا طلعتها هكذا شوية، عاود درتها في ال congélateur تجمد، عاد باش عاود زدت طلعتها، ما غبنتني ما بغاش تطلع. هنايا عاود كي درتها في ال congélateur كي خرجتها عاود راني نطلع فيها عادة باش بدات ça va شوية تطلع. حياتني شحال وانا نطلع فيها. هنايا عادة ça va قبضت راسها شوية. هنايا عمرتها في la poche وخليتها، عاود رديتها في ال congélateur باش تقبض روحها غاية، خاطر شو ماشي غاية هادي. هنايا كي جبت la génoise تاعي من الكوشة، انا عندي الكوشة تاعي شوية مايلة سما خرجت جهة على جهة. هنايا جبت الخيط، انا نقسمها بالخيط. هنايا درتها في النص تاع la génoise تاعي، وديروه صاير داير هكا. ساير داير تعينوه شغل المنتصف. من بعد هذاك الخيط شوفي كي تزيريه هكا تكروازيه وتزيريه، c'est bon، نقسم لك la génoise تاعك. هنايا دروك ça y est، نبدا نمونتي هذا النص. رفدت هذاك النص الاول وقلبته، انا هي toujours نقلبها، مانيش عارفه علاش، باش زعما هذا يتشرب غاية. انايا نشرب la génoise تاعي مليح مليح، نبغيها منفخه. وهنايا كل واحد كيفاش يبغي، كاين اللي يبغيها منفخه بزاف وكاين اللي يبغيها شويه. انايا ننفخها بزاف. ايا دروك جبت هاد la chantilly تاعي، نديرها في الوسط ونعاود نسرحها. هنايا la chantilly نتوما شحال تبغيو تكثروا، تبغيو ديروا شويه، انا ما بغيتش نكثر بزاف. هنايا هكذا ايطاليتها. كما راكم تشوفوا خص تيطاليوها كامل غاية، تخليو ما ديروش في بلاصة وتخليو بلاصة. دروك عاود درت لها هذا الانجاز بعويده، مش عارفه الولايات الاخرين كيفاش يقولوا له، المهم حنا يقولوا له بعويده وبالعربيه اسمها انجاز. هنايا انا هذه صبتها قدامي درتها، ما كنتش ناوية نديرها، بصح هذا تقول شباب. وهنايا عندي chocolat à tartiner، هذه شوكولا للطلاء، درت فيها شوية. هنايا هذه بين الطبقات السمو، وكل واحد واش متوفر عنده. كاين اللي يبغي يدير غير بالشانتيي، كل واحد وكيفاش. كامل اللي الا عندك الصوالح ديريهم تجيك شابه، ولا ما عندكش معليش غير بالشانتيي وتجي شابه. دروك عاود نجيب هذاك النص تاعها زاوج ونبلعها. وهنايا عاود كي كنت نشرب في هاد الجهة النص الفوقاني ثاني عاود ما صورتش، حسيت روحي نصور وانا ما كنتش نصور. ايا دروك نغلفها بهاد الشانتيي، نغلفها كامل. انا ما بغيتش نكثر ال chantilly، déjà ما عجبتنيش هاد الشانتيي، سمعي من لا غالب. déjà درتها في الليل، انا هادي كامل درتها في بديتها يا ربي مع 5، كملتها 9، درت فيها 3 سوايع. انا كاع ما نديرش، ندير الجنواز اليوم عاود غدا ندير لها الشانتيي، عاود غدا عاود ندير لها الاخر. انا كلشي نديرها ضربه واحدة وتخرج شابه. ضربك هكذا درتها في ال congélateur، كي كملتها كامل درتها في ال congélateur، خليتها نص ساعة. وهنايا درت هذه الشوكولا هذه مينا، درت ثلاثة خطوط هكذا، واحدة كليتها وواحدة خليتها. هي درتها دابس وخليتها بردت هذيك الشوكولا. وهاد الاخر الجينواز تاعنا كنت دايرتها في ال congélateur باش ما تذوبش، كي نكب عليها الشوكولا ما تذوبش. هنايا تقعدوا توزعوا في الشوكولا تاعكم. شو كي تكون la génoise باردة وهاد الشوكولا باردة ثاني ما تبقاش تذوب لكم هذيك شانتيي وكاع. هنايا درت لها هذا قوقاو effilé صاير داير، هذاك قوقاو effilé حمصته شوية. وهنايا دروك كان ندير لها في هاد الحبيبات، عاود دروك هادوك شغل les dragées بصح صغار بزاف. المهم اللي كنا عندكم ديروا بهم، انا دوي صبتهم عندي. هنايا ذوبت شوية شوكولا بيضاء وكتبت بيها هذه l'anniversaire تاع ماما، ربي يطولها في عمرها وربي يخليها لي ان شاء الله، وربي يخلي لكم كامل امهاتكم ان شاء الله يا ربي. ها هو دي كيفاش خرجت. الا عجبتكم الوصفات تاعي ديروا لي j'aime و abonner، وعلى خير، وصلا في رسانكم.